يا انس شريف زلونا بالمظلات، رمونا على البحر فتلزات احنا ساكنين، رمونا على البحر زي كلاب السمك بجيان خي، عشان بس اخذ وجبه لاخواتي الصغار، لاخواتي الصغار اللي بيصيحوا لي قاعد جعان جعان. اجي والله ولا حاجه ما اخذت، اقسم بالله ولا حاجه ما اخذت. ليش ما يامنون ويودون العائلات الفقيره اللي جوزها ارمله ارمله لمين تروح تجي لاولادها، لاولادها الصغار الاطفال اللي مش راضيين ياكلوا، جعانين مش ملاقيين ياكلوا كمان.